الرسول صلى الله عليه وسلم عندما سئل في حديثه عندما قال بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء، قالوا الصحابة من هم يا رسول الله؟ قال الذين يصلحون إذا فسد الناس. تلاحظ أن الشخص الملتزم بدينه ولو بالحد الأدنى من الالتزام، يعني صلاة صيام اجتناب للكبائر، الحد الأدنى، يشعر بالوحشة لقلة السالكين معه. يعني فجأة تلاقي حد يقول لك عادك بتصلي، يضحك شوية، عادك بتصوم، يخليك تشعر بالغربة، يخليك أحيانا تكلم نفسك يا رب يعني معقول كل هؤلاء الناس على ضلال وأنا اللي صح؟ تأمل معي هذه الآية الكريمة: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوم كان ماشي في السوق، سمع رجل يقول اللهم اجعلني من عبادك القليل، فاستغرب عمر من أين أتيت بالدعاء؟ فأجابه الرجل بأنه استلهمه من قول الله وقليل من عبادي الشكور، فبكى سيدنا عمر. ومن هنا يمكن أن نفهم بسهولة أن قربك من الله ورضاه عنك يستحقان